الحياة ماشية طبيعي، والشباب والبنات يحششون ويضحكون وكلهم متونسه والامور طيبه، وطبعا على الانستغرام تلقى التحشيش على كل السوالف، وهذا حكيت وياي وذيك زعلت وما ادري. انتم شنو خالي؟ شنو؟ خافوا، ركضوا، هوسوا، سووا اي شيء، انصدموا نفسيا. انا متعجب منكم صراحة. احنا جماعتنا تقول حرب عالمية ثالثة، تقول لا يابا حرب عالمية، احنا اللي BKC اللي ما شو يسوي ال BKC؟ ما يسكت واللي بها نترك. لا صراحة اكو مشكلة، مو معقول واحد يشوف هالصدمات هاي كلها وبعدها يدق ويرقص ولا كانه اكو شيء. اقل شيء المفروض تقلق، يعني مو معقول الوضع. يعني العالم من تسمع حرب عالمية ثالثة يركض يتسوق، يضم له خبز، يضم له طحين، يضم عروق، يخزن مواد. العينتين مالتنا يروح للمول مو عارف يتسوق، يرقم. شلون الحلوة فدوه، تعالي نسوي الحرب العالمية قبل الموعد، تعالي نتفرج على الباليستي. ولك دقلق، اقلق، اقول له حرب.